السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا واحد ليكزيرسيس اخر ديال لا لوا نورمال. ركزوا معايا مزيان باش تفهموا اكثر على اللوا هذه. سي بون. Alors في التمرين قالوا لي dans une entreprise qui produit des pièces. L'entreprise qui fait des pièces. La longueur d'une pièce est une variable aléatoire x. Donc là on s'intéresse à l'exercice d'INA à la longueur de la pièce. La longueur d'une pièce est une variable aléatoire x qui suit une loi normale de paramètres moyen 50 et écart type 0,2. Donc fait la variable d'INA x, liée à la longueur des pièces, elle suit une loi normale de paramètres la moyenne est 50, l'écart type 0,2. C'est bon. Calculer la probabilité que la longueur soit inférieure à 50,19 mm. يعني في التمرين قالوا لي احسب لينا اول احتمال اللي هو تكون لا لونغور قل من 50,19. نكتب البروبابيلتي ديالي تولي عندي بي دو اكس inférieur à 50,19 كيف ما شرحت لكم في الفيديو بريسيدون. قلت لكم ركزوا معايا مزيان. قلت لكم كنطلقوا ديما من لو نورمال. لو نورمال سونتري ريدويت باش نستعملوا ديك لا طابل ديالنا. هادشي غادي ندير غنستعمل تيوريم سونترال ليميت. شنو كيقول تيوريم؟ باش ننتقل من لو نورمال العاديه لو نورمال سونتري ريدويت كنديروا شونجمون دو فاريابل سي فو فولي. غنقصوا اكس نحيدوا منها لا موين ونقسموا على ليكار تيب. هذاك الشيء اللي كنديروا هنا خصنا نديروا الجهه الاخرى. 50,19 موان لا موين ديال 50 divisé par l'écart type vaut 0,2. Il y a de la variable centrée réduite كنرمزوا soit bz soit t على حساب لي بروف ديالكم. عندنا t هنايا P de t inférieur à هادشي ملي حسبتو لقيتو هو 0,95. ولا بقيتو عاقلين كنت قلت لكم في لا فيديو بريسيدونت ملي تكون عندي بي دو تي صغر من اون فالور نقدر نجبدها ديريكتومون من لا طابل نقلب على البي ديال 0,95. بي ديال 0,95 راه هي 0,8289. راه شرحت لكم في لا فيديو بريسيدونت كيفاش كنخدموا بلا طابل. نعاود ماشي مشكل. هنا عندي 0,95 دونك غنلاقي 0,9 غتلقاو هنا 0,9 غنلاقيها مع 0,05 باش تولي عندي 0,95. هذيك لا فالور اللي كاينه بين التلاقي ديالهم راه هي 0,8289. يعني في المثال ديالنا si on veut lire le chiffre هذا نقدر نقول ان la probabilité que la longueur soit inférieure à 50,19 mm راه هي نضرب هذا الشيء في 100 et de 82,89%. C'est bon. نمشي دابا نشوف السؤال الثاني. السؤال الثاني قالوا لي calculer la probabilité que la longueur soit supérieure à 50,16. في التمرين قالوا لي بغينا لا فالور تكون كبر من 50.16. بي دو اكس نكتب الكتابه ديالي بي دو اكس كبر من 50,16. شنو المعنى ديالها؟ قلنا غنسونطري ونغيدو يعني نقص لا موين نقسم على ليكار تيب سميناها تي. هذاك الشيء اللي كنديرو هنا خصنا نديرو في الجهه الاخرى. 50,16 موان 50 يعني لا موين ديفيزي بار ليكار تيب اللي هي 0,2 عطاتني بي دو تي سوبيريور ا 0,8. وقلت لكم في الطاب ديال نورمال كيعطيكم لا طابل انفيريور ما كيعطيكمش لا طابل زعما لي بارامتر انفيريور ماشي سوبيريور دي فالور انفيريور ماشي سوبيريور. واشنو كندير في هذه الحاله؟ ملي تكون عندي بي دو تي كبر من واحد العدد معين كندير 1 موان بي ديالو باش تفهموا شنو كنقولوا. شوف التمرين اللي قبل ديال لو نورمال. دونك غندير هي 1 موان بي ديال 0,8 هي 1 موان شنو هي بي ديال 0,8 غنستعمل لا طابل ديال لو نورمال غنلاقي 0,8 مع 0,0 حيت انا باغي 0,8 ما باغيش 0,81 ولا 82 ولا ما عرف. انا باغي 0,8 دونك غنلاقي 0,8 مع 0,0 عطينا الفالور. لا فالور عطاتني تما في الطابل هي 0,7881 دونك تولي عندي 1 موان 0,7881 هي في الاخر 0,2119. يعني في التمرين ديالنا الا بغينا نقراو هاد la probabilité نقول لكم ان la probabilité que la longueur d'une pièce soit supérieure à 50,16 راه هي 21,19%. C'est bon. La question numéro 3 قالوا لي calculer la probabilité que la longueur soit comprise entre 50,16 et 50,19. comprise يعني جات بيناتهم. دونك نكتب في الاحتمال ديالي بي دو اكس محصوره بين 50.16
52.19 ياك نفس لا لوجيك كنسونطري وريدوي ديما نديرو اكس موان ام على ليكارت اكس من تي درت هنا اكس موان ام على ليكارت حتى هنا غندير 50.19 موان لا موين 50 ديفيزي بار 0.2 تعطيني 0.95 راه ديجا كالكولي 50.16 moins 50 sur 0.2 راهي 0.8 دونك ولات عندي بي دو تي محصوره بين 0.95 0.8 ولا بقيتو عاقلين قلت لكم ملي تكون بي دو تي او بي دو زد محصوره بين ا و بي يعني اعداد مختلفه بحال هنا عندي 0.95 كبر من 0.8 اعداد مختلفه كندير بي ديال هذا الرقم يعني بي ديال 0.95 موان بي ديال الرقم بي ديال 0.8 0.95 غتزيدوهم على طاب دو نورمال جبدناها ديجا راهي 0.8289 موان بي ديال 0.08 حسبنا البي ديالها هي 0.7881 خرجت في الاخر 0.0408 متفقين واضح الامور سي بون هذا هو الاحتمال تقريبا 4% باش تكون لا لونغور كومبريز اونت 50.16 اي 50.19 معايا جيسبر تفهموا شنو كنقول دابا غنمشي وغنشوف السؤال اللي كيهمني اكثر فيه شويه الخدمه ركزوا معايا مزيان شنو ندير في التمرين في السؤال بلوتو ديتيرميني لو نومبر حنا خدينا في ليكزارسيس ديتيرميني لو نومبر ريال بوزيتيف ا جبد هذا هذا تيل كو عاوني هما بي ديال 50 موان ا بلوتو اكس محصوره بين 50 موان ا و 50 بلس ا وفي التمرين قال لي جبد هذه القيمه ديال ا اكس محصوره بين 50 بلس ا 50 موان ا افيك اون بروبابيليتي شوفوا شنو تزاد لنا دابا عطاوني لا بروبابيليتي اللي كنت نقلب عليها في الاول عطاو لي هاد البروبابيليتي اللي كنت نقلب عليها انا في التمارين بريسيدونت دابا عطاو لي مخرجه 0.9 دابا غنديرو ليكتور انفيرس غنتعلمو نديرو ليكتور انفيرس ديال لا طاب ركزوا معايا مزيان دونك قالوا لي بي دي اكس محصوره بين 50 بلس ا 50 موان ا كتساوي 0.9 لا ميم لوجيك غنسونطري ونغيدوي اكس موان ام على ليكارت راه هي تي او زد كيما قلت لكم حتى هنا غندير 50 بلس 1 موان لا موين يعني موان 50 ديفيزي بار 0.2 حتى هنا 50 موان 1 موان لا موين 50 ديفيزي بار 0.2 هادشي كامل كيساوي 0.9 غتمشي 50 مع 50 هنايا تبقى عندي هنايا موان ا سور 0.2 هنا ا بلس ا سور 0.2 كتساوي 0.9 ركزوا معايا مزيان دابا حنا باش يكون انا الاعداد متقابله حنا ا سور 0.2 هنا ا موان ا سور 0.2 دونك هنا ا سور 0.2 هنا موان ا سور 0.2 بحال قلتي عندي بي دو تي محصوره بين رقم والمقابل ديالو عطيتكم في التمرين قبل كيفاش ديروا هاد القضيه هادي هنا عندي رقم ومقابل ديالو شنو كنديرو 2 بي ديال هذاك الرقم في المثال ديال الرقم هو a sur 0.2 2 بي ديال a sur 0.2 moins 1 دونك هادي كاملين كنعوضها ب 2 بي ديال a sur 0.2 moins 1 كتساوي ديما 0.9 باش تفهموا هاد الباساج ديما قلت لكم شوفوا لا فيديو بريسيدونت شرحت فيها كيفاش كنقراو لا طابلو نورمال 2 بي ديال a sur 0.2 moins 1 كتساوي 0.9 غنجيب واحد الجهه اخرى تولي عندي هنا 1.9 هنا عندنا بروبليم مع الجوج غادي نطيرها باش غنطيرها غنضرب هنا غنقسم على جوج ملي غنقسم على جوج غتمشي جوج مع جوج غتولي عندنا 1.9 ديفيزي بار 2 معايا بغيت نطير هاد الجوج غنقسم على جوج هنا وهنا عندي ايكاليتي غتولي عندي هنايا ملي قسمت على جوج هنا تولي عندي بي دو ا 0.2 كتساوي 1.9 ديفيزي بار 0 divisé par 2 راه هي 0.95 دونك 1.9 divisé par 2 قلت لكم بغينا نطيرو 2 راه هي 0.95 متفقين دابا ركزوا معايا مزيان دابا عندي البروبابيليتي وعندي هنا هاد البي هذا في التمرين الاولاني كنا كنقلبوا على البروبابيليتي داخل كانوا كيعطيونا الارقام هذه دابا لا انا جي بوزوان بهاد الارقام هادو اللي كيكونوا في الجناب كيكونوا في لا بروميير كولون و في لا بروميير لين سي فو فولي دابا غندير ليكتور انفيرس كيفاش هاد 0.95 غنقلبها داخل لاطاب مثلا لقيتها هنايا وغنشوف شنو هما الارقام اللي كتقابل فيها في المثال ديالنا 0.95 راه كتقابل مع غتلقاوها مع 1.64 هنا والفوق 0.005 غتولي عندنا
0.95 هي التقابل ديال 1.64 مع 0.05. إلا جمعنا 1.64 مع 0.05 راه هي 1.645. متفقين؟ درنا اون ليكتور انفيرس عكسيه. دابا انا ما كنقلبش على الاحتمال، انا عندي احتمال كنقلب على البي ديالو باش يمكن لي نخدم بهاد الايكاليتي. ما يمكنش نخدم بهاد الايكاليتي حيت عندي هنا بي وهنا عندي بروبابيليتي. هنا بغيت ردات هي سو فورم دو بي. سي بون؟ بانت لكم. دونك ملي غترد هادي سو فورم دو بي غتولي عندنا هي 1.645. متفقين؟ دونك دابا يمكن لي ندير ايكاليتي، غندير بي ديال 1.02 مع البي ديال 1.645 غتبقى عندي هي في الاخر A sur 0.2 مع 1.645. سي بون؟ ساويت دابا لي بروبابيليتي ديالي، حيدت هادي، حيدت لي بي من بعد، بقيت خدام بهادشي. ايوا في هاد الحالة هادي نوصل لهاد الايطاب هادي، A شنو كتساوي؟ A كتساوي 1.645 فوا 0.2 اللي هي 0.329. جيسبيغ تفهموا كيفاش انتقلنا من بروبابيليتي ليكتور انفيرس باش في الاخر نلقى البي، باش تمشي البي مع هاد البي تبقى عندي 1 A sur 0.2 كتساوي 1.645. هاد التمرين هذا بغيتكم تفهموا اكثر لا ديرنيير كيستيون. جيسبيغ تكونوا فهمتوها. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la partager avec vos amis.